يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. شباب قبل لا نبدي لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. والله نستمر ان شاء الله ونقدر عليه ما نقصر. شوفوا شباب، شوفوا هاي ذني امس هاي الحصواية انا قاعد بالسطح وشمروها علي. وذن الطابقات القديمات غير وهديك وحدة. يقول لك ليش الزع من الحمام. هاي وحدة، هاي طابوقة وحدة. شوف هسه ذني. طبعا كان الطيور طيارات، طيرت هاي الطيارة الساعة ما طيرتها، طيرت الطيارة هاي. وذاك الفحل الكربلائي. واكو ولد بالتعليقات كاتب لي قال كربلاء ليش ما طيرت؟ انت ما شفت المقطع ذاك؟ مو طيرته قدامك كربلائي؟ بالساعة طبعا اول ما طلعت كلهم طيرتن سوريا. ما شاء الله طار المطيار مو طبيعي. الجمل طقن بالسماء. بصراحة انا خفت عليهن، ما خفت على هاي الطيارة لان هاي بس تخبط ادري بيها تطيح. هذاك الكربلاء بس ما علين، لمن شوية نصيتن. هسه خلينا نطيرهن لكم. ما شاء الله هاي الطيارة الكربلائي. شوف طبعا هاي يطيرون على عناد، يطيرون على عناد يقومون يطيرون. هاي المطيار الثاني لهن. ما اشوفهم صار معين الشمس. خلينا نبطل بعد ما نشن. لا هسه قدامكم طيرتين، هم صوفريت شمرت عليهن هي بس بالخاولي دول كلهم طارن واحد. بينهن انا بس هذين صارن جناح واحد. كربلاء هذاك ويا فارد عنهن اقول ما اتبع بس بالتصوير. هسه استوى هذا ويا اجا وياهن. هذا اول واحد. شوف هاي الفحل الكربلائي. وهذا النطير. هسه نشوف لا علن كلش خاف يشمرنا. هذا وياهن طب. امس هو طيارته ما شاء الله مالف وياهن. شوف شلون يلعب. شوف هسه بطلت لا جاي نشن ولا هاي، هن واحد على راحة الطير. خلينا من ينصن يدنا حطن حتى من يحطن ما نشن. شلون شوفوا يوم الدنيا هوية. استوى طبعا صار هو ما كان اكو هو. هذا حريمات الاحمر المخلف مالتنا الطاح. ما حد لا شفته ولا له اثر. مالك الاثر. فصل الطيور ان شاء الله من يدا ينزن كلهم بالسطح. انا عندي بس هاي الطيارة. هاي الطيارة تحط على البيت. اعتقد نزلت هي. هذا الحمر. طبعا هاي على عناد يطيرون يردون يخربوهن. وشلون كله على عناد. ها طبعا طابوق كله من عندهم.
مش قاعد هنا وما هيس الا طابوقه فوق هاي. نفتح الباب يا يروح الفحل الكربلائي. فاطر شفتوه انتم بوجههن. هاي الفحل الكربلائي لأن طيورنا فردا. فاطر بيها ردة. الطير تفتر بس ان شاء الله افتح جناحها. ها شوفوا الشباب شلون يلهثن. فاش فحل كربلائي. هاي الطيارة السوداء تلهث. خلينا ندلل متابعينا اللي يردوا المطيار. سوينا لهم مطيار هواي. طبعا هن قدام كل مطيار انا بس نشيتن. طبعا هسه المطيار هذا زين. ذاك المطيار قبله صعدة مو طبيعية. قلت راح انا اذا نتجدد. طبعا الشباب دائما حببوهن بالسطح. دائما اعطوهن اكل بالسطح. والله يقومون يحبن سطحهن. والله يقومون يحبن سطحهن وما يخافن. هسه هاي الطيارة هاي السوداء ما شاء الله شوية شوية انفتح جناحها. بس هي عاوية. انا قلت لكم احتمال تطيح. فخطير هذا الفحل. هاي الفحل قفع البيضات. طبعا تعبان. هاي جيت من السوق انا وقلت خلنا اصور لهم مقطع. هذن الفرخات هسه اراوكم وياهن. لان الطواير ما شاء الله كلها كتب لي بالتعليقات قال عندك الطيارة مرمدة. كل شي ما بين شباب. هاي كان بالعلاقة يعني عينها توسخت وهاي بس كل شي ما بين. حالة جيدة. شنو حالة جيدة؟ حالة جيدة يعني زين. طيتن طبعا اكيد من الصبح وملاح. وهسه حتى اراوكم الترتيب اللي سوته جوا. هذا الشباب شوفوا ذن الفرخات. هذا ما ادري شنو هذا بزرق. شباب شوفوا لونه. هذا اعتقد فحل. اعتقد فحل شوف. وهذاك اخو. يعني الفرخات ما شاء الله هذني صدق يعني حلوات. هاي نقشتهم صدق حلوة. وهذا الفرخ. هذا الفرخ خلينا نحطه هنا. زين هو طبعا حالته زينة. هسه برضه خلينا نفتح لكم الطواير. نفتح لكم الطواير شوي. خلينا نطلع عند الشميس. والله ان شاء الله ما ادري والله المقطع الجاي الوراء اطبق هين. خلنا تاني على ما طلعنا بقوانا حبايب. ها شباب على ما طلعنا ذن الطواير من الخانات. هي طلعت هسه اول طيارة. يلا ما شاء الله طلعن. هني شوية للشمس. هاي الطيارة طبعا جبتها ذاك المقطع. ها شباب طبعا جبت ذني سلات. هاي الوحدة بربع دينار. جبت 4. وهذا ترتيب الجديد. طبعا انا بعدني ما رابطن. سويت براغي. هذا حجي هنا برغي. هنا برغي. وهاي تجي هنا تقعد. طبعا كل وحدة اخلي بيها هنا. شلون؟ انا اشوف شلون ارتبهن. هاي هنا سويتها. هاي هنا نحت اخليها. شلون الترتيب ها شباب. كل واحد ما الله يكمش له حلته. طبعا هاي احتمال احطن بيها رمل شوية. هذني لما نكملهن. واحتمال بالمقطع الجاي هناخذ لهم صورة. بس والله ما ادري شلون هي الصورة تصير. ما هنا الطيور. نلزم هاي الطيارة. شوف صعد. خلنا ناخذ لهم صورة. طبعا شوفوا هذا الترتيب. طبعا هاي الفحل مطورد ورا طيارته. وانا خاف انا افردها. وهذا الفرخ. ها شباب مو بدرنقي. هذا ما طول مشي مو بدرنقي. هو شكله مال بدرنقي.
بعد ما ادري يجوز يطلع صفراوي، بعد ما ادري الرزق بيد الله. طبعا اني هاي بس على مود الفرخة عفتها لما شوي يكبر اطلعها هاي ونظف القاعية دار كله بالسلال. كتبوا لنا بالتعليقات شلونكم بيها هاي، مال كل واحد يلزم حلته ويبزر معدن فرخات حلوات. طبعا شباب رجعت وياكم، هذا الطواير طالعات بس طلعن. هذا الطواير ذن الثلاثة وهذيك الرابعة. هذا الفحد كان قاف على البيضات طببته. هذا الطواير. طبعا شباب انتبهوا الشغلة وحدة، اكو مرات الطواير يجيبوها مقصوصة، انتبهوا لجناحها تلمس جناحك ذن من الاطراف تلمسوهن. ترى مرات انا من اشتريت اكو 2 طواير مقصوصات تلمستهن اثنيناتن بيهن سلمولة. سلمولة تعدي ترى هسه هذا ما شاء الله كلشي ما بين سلمولة، كلشي ما بي جناحه بس بيه حباية يصير. هاي سلمولة حتى لا ما تغسل تروح للطيور تعدي طيورك حتى تمرض. انتبهوا من عدا هاي الشغلة شباب، مال السلمولة. شلون ذن الطواير ان شاء الله همات بعد نجيب لكم ونطلع لكم فرخات تخبل ان شاء الله. طبعا نطلع لشم هسه شوية. حبايب قلبي لا تنسون، شوف هاي الفحل شلون لها ثمال شلون طاير، انا نزلت لجوا. حبايب قلبي لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، ما نقدر عليه ما نقصر ان شاء الله. قبل لا انهي الفيديو اكو ولد همات كتب لي بالتعليقات، شوف ذن شلون اكو ولد كتب لي بالتعليقات قال هاد طوبان زوجة عالجوزية. شباب هو طوبان وده زوجة بس ما مطورد، يشلع قلبه ما يزوج. تاني على ما يحول شنو يعني طارد ما لا طبقه. في امان الله.